السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غضب وقال: مو خوش فال عليش البجي، ترى كلها كم ساعة وانتي ببغداد، امسحي دموعك بويه. رحت غسلت وجهي واندق الباب، فتحها جراح وقال: تعالي نزلي عندنا خطاب. نزلت نسوان كوما، سلمت عليهم، يلا عرفت اقاربهم. جراح راح للديوان وانا بقيت قاعدة يمهم وراح الخطاب وصارت الصلاة. انا صعدت غرفتي، صعد جراح قال: تعالي نتغدى ويا اهلي. نزلت وياه، قلت لهم: قاعدين جراح بداية السفرة، يلا هي الميز الطعام كبير ودايرة كراسي ومقابله امه قعدتني بصف، العيون كلها عليه، اخواتي اثنين قاعدات واخوانه، اخواته واثنين قاعدات واخوانه، وبنت مرة كبيرة يمها، واطفال جواها ونازك يمها واولادها. سفرة بيها اشكال والوان بس كله لحوم وانا ما احبهم. اكلت شوية خفايف وقمت، ما قبلوا الا اكمل، بس اعتذرت منهم وقلت لهم شبع. صعدت فوق وسبحت ولبست دشداشة قصيرة ماروني ورفعت شعري وشغلت السبلت ونمت. ما حسيت الا جراح يدخل وياي بالغطا، بغى يحاول يقعدني بس انا نعسانة ما قعدت، نمت. ما حسيت الا الساعة 10 بالليل. حيل هاي انا شقد نايمة وجراح ماكو. غيرت ملابسي ونزلت، لقيت ام جراح وجمانة قاعدات بالغرفة، ودخلت سلمت وقعدت يمهم. قالت جمانة: جراح جوي ربعة وقاعد ويمهم تردين؟ قعدت يمهم. قالت جمانة: راح جراح ربعة يمهم، تردين اكل؟ خاف جوعانة. قلت لها: لا شكرا. بقت ام جراح تسأل بيا وانا اجاوب عن تفاصيل حياتي، بس انا ميتة جوع واستحي. ورا ساعة دخل جراح ويا اثنين ولد، سلموا، بس جراح يجوز يخوزر بيا. واحد من الولد قال: انا صقر، واللاخ قال: انا نمر. قلت لهم: اهلا وسهلا. بقيت شوية قاعدة واترخص منهم. جراح قال لي: يلا قومي نامي. صعدت وياه بس هو ينافخ ويخوزر، يا ربي هذا شبيه. بس دخلت الغرفة انهد علي: انت شبيك؟ شنو هاي دشداشتك مفصلة جسمك وبابزة كل جسمك، شي بيك؟ قلت له: يا وينها اصلا عادية. اشو هذا تخبل علي من احكي: لا تراددين ولسانك قصة، لا تطولي. انصدمت بيه وقهرت بيه بس ما بينت إله. بيبقى يحكي عليه: انتبهي الملابس شايلك ما ينزل من شعرك، هاي الدشداشة اذا اشوفها عليك اشققها. انا بس ساكتة. كمل كلامه، تمدد وقال: يلا تعي نامي. قلت له: ما جايني نوم. قال: حقك اذا انتي هسه قاعد. والله يا الله ما اخذني تنبل نوم. بلا مو عيب تنامين وتخلين رجلك؟ انا هنا قلت ياهو ضايج لان نمت. قلت له: ليش عيب نعست ونمت؟ قال لي: نام ساعة ساعتين مو نهار كامل، عود هاي انت عروس. قلت له: هسه شوي نمت. بعدد قام من مكانه بعصبية قال: لا تنثرين بوجهي وتعي نامي. خفت منه وتقربت السرير، لزمني من زندي وقال: مراد ما اريد، فاهمة؟ هزيت راسي اي. اي عافية. رفع راسي وبقى صافن بوجهي، تقرب بس ولا طاقت له لين بس يتأمر. ونمت ما حسيت الا الصبح، ونفس الروتين مرة 7 ايام. واليوم 7 جتي ام الصالون للبيت، مكيجتني وسوت لي شعري، لبستني فستان. ماما وبابا واخواتي كشرد فرحت بيهم. طلع جراح عازمهم على الغداء، بغى يمنا صار حفلة ورقص، قوموني ارقص وانا ما صدقت. خلصت الحفلة واهلي راحوا، وماما توصيهم علي، وبابا يقول الجراح امانة عنده غالية. راحوا اهلي وطقيت صور، طقيت بكي بس مجبورة اسكت واتحمل. صعدنا كملت للغرفة، رحت سبحت، لبست دشداشة قصيرة وردي، جيت انام. قال جراح: خوش ترقصين؟ رفعت راسي قلت له: شمدري؟ قال: شفتك صدفة. الرقص انسي منا وجاي، وما جاي حرمة ترقص تستعرض منافتها تستعرض. قلت له: ليش هاي اخواتك وبنات عمك واقاربك يرقصون وما راقصة بالشارع بالبيت وبس بنات؟ عاد بي انا ايش قلت؟ لا تراددين، ما احب الحرمة لسانها متبري منها، اقصة فاهمة؟ ما حكيت شي. رحت انام واجا ورايا قال: لا تنامين اريدك صدق. صرت اكره اسلوبه. ابتعد ونمت، ابتعد ونام نمت. انا مثل نمت حسيت بي نام، بقيت ابكي، هذا شلون اعيش وياه ما ينحمل ابد. صار الصبح بالستة دق المنبه تليفونه، قعد الصبح بدل وتعطى، قعدني قال: انا طالع على باب الله، انتي لا تبقين نايمة، نزلي جوا حركي روحك. راح ورجعت نمت. كعدت بال9 سبحت ورتبت ونزلت، لقيت ام علي تنظف. رحت اساعدها ما قبلت، قلت لها ما اعرف اقعد الا اشتغل. بالقوة اقتنعت اساعدها، كملت وياها وعلمتني على البيت والديوان ممنوع نوصل اليه لان اكو من يهتم بيه. سولفت لي على ابنها مسافر وهي من زمان تشتغل هنا وهذا مثل بيتها وام جراح بحسبة اختها. وسولفت لي هواي تفاصيل. وبقت اسأل بيها على جراح، قالت هو عصبي بس قلبه طيب وينسى ويسامح بس اللي يحبهم. وقالت خطية تعب هواي هذا الرجال بلكت انتي دول جروحه. انا بقلبي اغلط واحكي عليه وهاي تريدني دوا هو حتى ما ينطاق. راحت الغدا، رحت اساعدها. صاحت ام جراح وطلعتها، قالت يا ليش تشتغلين بعدك عروس يا يمه؟ قلت لها عادي ما اعرف اقعد وهم اشغل روحي. قالت لا تتعبين روحك، خليك بس الجراح. ضجت من كلامها، شنو انا جارية؟ صار الظهر، حضرنا الغدا، رحت ننتظر جراح واخواني يرجعون. رحت نظفت غرفتي وعطرتها وسبحت وصليت. نزلت وجو جراح واخواني، سلموا وغسلوا، اجوا على السفرة، تغدينا وكملنا. سويت جاي وقدمت الهم. جراح يباوعلي، انا ما مهتمة ابد. طلعت يم امه، قعدت يم امه. وطلعت جمانة من غرفتها، قالت الصباح الخير مدري مساء الخير. قلت لها، قالها، ضحكت عليها. راحت غسلت وجهتي تسحل بروحها سحل. قعدت يم جراح، حضنها وقال إلها.